معاشر المؤمنين والمؤمنات، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واشكروا ربكم على ما شرع وأعان من الصيام والقيام، واسألوه جل وعلا القبول والثبات على الإيمان. واعلموا أن يومكم هذا هو يوم فرح المؤمنين بفضل الله عليهم، وهو يوم الجوائز، فهنيئا للمقبولين ويا لخسارة المحرومين. يقول الله جل وعلا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. كم من مسلم كان خيرا على الإسلام والمسلمين بقوله الطيب وسلوكه الحسن، مؤلفا للقلوب جامعا لها على الخير. قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.